إذا كنت تعاني من شخير عال ومتقطع أو تستيقظ فجأة مع شعور بالاختناق وجفاف حاد في الفم وصداع يرافقك كل صباح، فأنت لست مجرد مجهد، جسدك يحاول إخبارك بشيء ما يحدث هو انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم. يتضيق مجرى الهواء جزئياً فينخفض مستوى الأكسجين في دمك. هذا النقص يضع قلبك تحت ضغط هائل، ومع مرور الوقت تزداد احتمالية الإصابة بارتفاع ضغط الدم المزمن، السكتات الدماغية، واضطرابات السكري نتيجة الإجهاد المستمر لأعضاء الجسم. التصرف الصحيح يبدأ بزيارة طبيب مختص لإجراء دراسة للنوم، ومن ثم تحديد العلاج المناسب. تذكر دائما، الشخير ليس دليلا على النوم العميق، بل قد يكون إنذارا مبكرا لمشاكل صحية تهدد الحياة. صحتك تبدأ من جودة نومك، فلا تتردد في طلب الاستشارة.